Salam alaikum. Nous arrivons dans la séance numéro 3 consiste le module des matériaux de construction. Et nous arrivons dans la partie numéro 3 consiste les granulats ou matières d'agrégation. Donc les granulats premièrement كنبيهم هو هذاك الحجر الصغير لي بتي كايو اللي كنستعملوه في لي طرافو دو كونستركسيون بحال حنا تنقولوا ليه الكاياز. دونك هذاك الحجر il a des types, il a des types suivant leur origine, il a des types suivant leur forme. Donc ça نعرفوهم و خصنا des techniques qu'on va le savoir pour dire واش هاد الجرانيلا sert pour l'utiliser dans le matériau de construction ولا لا. بحال مثلا داك اللي كان موسخ واش نقدر نستعملوه في لي طرافو دو كونستركسيون ولا لا. بحال هاد الكيستيون هذا واش هو لا فورم اللي مزيانه، واش يكون كبير ولا صغير ولا متوسط ولا يكون موين. دونك هادشي اللي غنحاولوا نقراو في هاد الباراغراف هادي. دونك بريميرمون بتي ديفينيسيون سور الغرانيلا. وهاد لو تيرم تاع الغرانيلا في لي بوكان قدام في الكتب قدام كتعطى حتى للصابل. دونك نقدر نجمع الكرافي والكياس نجمعهم مع الصابل ونقول 5 granulats. Les granulats sont des roches qui ont été naturellement cassées et roulées dans le lit de cours d'eau ou mécaniquement concassées. Ils serviront avec les liants à la composition des mortiers de béton. Donc ce sont des matériaux inertes et forment de dimensions quelconques appelées aussi des agrégats. Donc le granulat, l'origine ديالها هي les roches, soit كانت gravier soit كانت sable. l'origine ديالها هي les roches. هذيك لي روش وقع عليها لو كونكاساج، يعني تهرسات بزاف المرات وعطاتنا واحد لا نوفيل تيب اللي هي غنسميوها لي غرانيلا. ممكن تكون جات داك الا كان الاوريجين ديالها هو الواد، يعني هيك ابارتير دان كوردون، ولا يكون الاوريجين ديالها داك ارتيفيسيال جات من ليزين ووقع عليها الكونكاساج. دونك ميكانيكمون كونكاسي. Ils serviront avec des lions. ما يمكنش أن نبني بلي غرافي سولمون، لا خصني نزيد لهم واحد الليون. هذاك الليون يكون هو السيما هي ديك لو كولاج اللي كتكولي ما بين لي ماتيريو دو كونستركسيون. الوغ افيك ان ليون على كومبوزيسيون كاين دوطخ تيب ليون مو نشوفهم من بعد. لا كومبوزيسيون دي مورتي دو بيتون، يعني غنصايب بيه المورتي اللي هو المرطوب، ولا ممكن نصايب بيه لو بيتون داك لو بات دو بيتون داك العجنه تاع البيتون. Alors, type de granulats traditionnels. Alors, quels sont les types de granulats? Très important de la partie هذه. يعني هذه كتحط في la théorie في الباساج في الامتحان الاخر العام في الباساج لا تيوري بزاف. moi quels sont les types de granulats. ملي كنقول لك انا quels sont les types de granulats هذا c'est un mot vague كبيره. دونك غتقول لي انت selon ايش. مثلا غادي نقول لك انا pour ce type de granulat il faut distinguer 3 catégories. ولكن هذه selon leur forme. Donc, leur forme qui est roulée, concassée ou mixte. Alors, si pour ce type de granulat, il faut distinguer 3 catégories selon leur forme. Donc, il y a le granulat roulé, il y a le granulat concassé, il y a le granulat mixte. Roulé, obtenu par un criblage de lavage des matériaux galévionnaires, généralement de forme arrondée. يعني كتكون واحد الشكل دائري ولا وغالبا كتكون دي ماتيريو اليفيونير. لي زاليفيونير هما لي ماتيريو اللي كيجيبوا معاه الواد فاش يكون جاي، فاش يكون داك اللي يكون موضوع الواد ما كيجيش خاوي، لا كيجيب معاه بزاف ديال لي ماتيريو من ضمنها لي ماتيريو هذا. والغرانيلا كونكاسي اوبتوني بار لو كونكاساج، داك التهراس، يعني كنجيبو الحجر كندخلوه في لا ماشين وديك لا ماشين كتكون ميكانيكمون كتبقى كتهرس فيه وكتعطينا دي غوش. وني هاد لي غوش باغ كيل تيب، واش اي تيب ممكن نستعملو؟ لا، خصك تستعمل لي غوش ايغيبتيف، يعني لي غوش ماغماتيك اللي لوريجين ديالها هي لي فولكون، ولا تستعمل لي غوش سيديمونتير اللي لوريجين ديالها هي لا بريسيون، صافي دير دوك الصخور الترسبيه جينيرالمون دو فورم بليز او موان angulaires كتكون مخرقه شويه. Le granulat dit mix comporte à la fois éléments roulés et concassés. Donc on voit les types de granulats selon leur forme. Alors les granulats, ce sont des petits éléments servent pour les travaux de construction. Ils s'appellent aussi des agrégats ou
عندهم دوطخ فورم سوا كاسي ولا غولي. ولي تيب ديال غرانيولا سولون لوغ فورم il y a 3 types غولي كونكاسي ميكس. غولي داك ناتوريل باغ لي rivières هكا، كونكاسي داك ارتيفيسيال باغ لي كارير دو ليكستراكسيون، و لي ميكس هي اللي فيها لي دو، فيها غولي فيها كونكاسي. Alors نشوفوا les granules non traditionnels. Ils sont d'origine divers et destinés à des emplois bien particuliers. Les granules légères sont des matériaux naturels ou artificiels. Naturels بحال هادي بحال غولي، artificiel بحال كونكاسي. Faible, masse volumique apparent généralement 1000 kg par mètre cube, utilisé dans la fabrication de béton légère. Il faut citer granulats naturels d'origine volcanique. Le pont ce sont des roches magmatiques، يعني l'origine تاع لي فولكون كنستعملوها في الاكستراكسيون ديال لي كارير كنصايبوا بها الغرافي. والغرانيولات ارتيفيسيال سون دي برودوي اندستريال بحال لي ماش ليتي اكسبونسي، ساندر فولون فريتي. هاد الليتي وهاد الساندر والبوزلون سون دي روش ماغماتيك، غير كنعاونوها بدي برودوي شيميك باش ولا بدي برودوي اندستريال باش نصايبهم. لي غرانيولات ارتيفيسيال فابريكي سبيسيالمون بحال لارجيل ما يمكنش نبنيو به، ولكن نقدروا نصايبوه سبيسيالمون ونستعملو كشي طرافو دارتيزانا ولا شيست هذا راه غوش métamorphique expansé, polystyrène expansé, verre expansé. Alors, classification des granulats. La partie aussi est très importante. Le classement des granulats s'effectue en le passant à travers des tamis à maille carrière dont les dimensions sont exprimées en millimètres. شوف كاين واحد ليسي كتسمى ليسي غرانولوميتري. هيا نقراو من بعد. اش كتقول لك ودي غدير غربال الاول، غربال الثاني، غربال الثالث، غربال الرابع، وكل غربال غادي تحط فيه واحد الطامي كبير. مثلا الغربال الاول غنديرو فيه طامي ولا داك لوفرتير ديالو تكون فيها مثلا 70 ملم، وتحت منه غنديرو غربال اخر يكون فيه 60، تحت منه غربال اخر فيه 50 30 20، وغادي نديرو غنحركو داك الغربال نبقاو كنغربلو فيه مزيان. شنو غيولي عندنا بارتي طامي بارتي غوفي اللي بقى حاصل الفوق هو اللي غيتسمى غوفي، يعني انه ترفض انه يدوز، واللي داز هو اللي غيتسمى طامي، يعني انه يقدر يدوز. دونك كاين طامي وكاين الغوفي. الوغ حنا غادي نحددوا لو ديامتر ديال الكرانيلا سويفون الطامي والغوفي. يعني الا مثلا كلشي داز بقى حاصل ما بين 50 و 40 غادي نقولوا فوالا هذا لو غرافي هذا راه ديال 50 و 40. الا مثلا هذاك الغرافي بقى كيدوز وكله حاصل ما بين 20 و 30 غادي نقولوا فوالا هاد الغرافيه ما بين 20 و 30. دونك هادشي اللي كاين هنا. ان غرانيلا يدير غرانيلا دي تيب دي هو الديامتر كون إلي سيبيريور ديال 0.5 ملم. لو تيرم غرانيولا هادشي قلنا دابا بتيدي على غروند دي، يعني مثلا بتيدي غيكون هو 20 ملم و غروند دي هو 60، يعني غنقول بان هاد الغرافي هذا محصور ما بين 20 و 60. اصغر ديامتر عنده هو 20 واكبر ديامتر عنده هو 60. وبطبيعه الحال كيفاش ممكن نعرف هاد لا رومارك هادي؟ غنعرف هذاك ابارتيغ من لي سي غرانولوميتري اللي هي قلنا ديال الغربال. réservé aux granulats dont les dimensions s'étalent de D pour les petits à grand D pour les grands, s'appelait D petit sur D grand, doit satisfaire aux conditions indiquées dans le tableau suivant dans les dimensions des grains correspondant à la classification de la FNOR norme NF. La FNOR واحد الجمعية فرانسيز كدير لي نورم، كاينين حتى لي نورم ماروكان. refait sur le tamis de maille grand D inférieur de 15%, si grand D supérieur de 1,56 fois petit d. يعني غالبا هاد الفورم ممكن تخدم بها، وانه لا اللي غادي اصغر ديامتر وضربتيه في 1,56 كيعطيك اكبر ديامتر عنده. طيميزاسيون لو طاميز هكا. المهم هادو دي فورميل ممكن تستعملهم. الغوفي نفس الديكور. طاميزاد ديال طام يعني يكون 0,63 fois petit d doit être inférieur من 3%، si d inférieur من 5 ملم. المهم جينيرالمون خاصك دير لي سي غرانولوميتري، وداك لي سي هي اللي كتعطيك petit d على كونتي. حنا غنشوف واحد الفيديو دابا وغادي تفهموا مزيان
هاد لي فورمي اللي كاينه غتفهموا مزيان. Alors avec petit d هو l'ouverture des mailles déterminée par laquelle la graine ne passe pas, يعني هو أصغر diamètre. Au grand D هو l'ouverture de mailles déterminée par laquelle la passe. Pour procéder à la classification des granulats, on a affaire à un essai appelé analyse granulométrique. Ici, granulométrie, un granulat qui est défini par deux nombres, petit d, grand D, caractérise le plus petit et le plus grand des diamètres des grains. La proportion des grains compris entre les dimensions petit d et grand D peuvent être très variables. En effet, l'analyse granulométrique traduit la distribution pondérale du granulat élémentaire dans les matériaux étudiés. L'intérêt de la courbe granulométrique est de pouvoir juger. وحده شنو يعني عطيك لا كيسيون اللي كيجي وشنو كنخرجوا من لي سي غرانيمتري. وحده كنخرجوا منه البتي ديامتر مع الكرون ديامتر، ها هي دي ديمونسيون اكستريم بتي دي مع كرون دي. ثاني حاجه كنخرجوا سي غرانيلا ريغوليير كونتيني، كنخرجوا واحد لا كورب وكنشوفوا واش عنده نوع واحد ولا مثلا كله غران ولا كله موين ولا كله فان، يعني شنو هو لو تيب تاع هاد الغرافي و البورسونتاج ديليمون فان دون لو كا ديال الصابل. كيف قلت لكم الا سمعتوا الغرافي داك اللي سمعتوا الغرانيولا فيها دو تيب باش يعني نتفقوا في القضيه هذه. سمعتوا لي الغرانيولا راه فيها دو تيب، فيها لي غرافي عطينا في التليفون. الوغ فوالا داك لي غرافي فيها تروا تيب، كاين غرو وكاين موين وكاين فان. المهم هادي الغرو تنقولوا لها جي دو وهادي تنقولوا لها جي ان وهادي تنقولوا لها جي زيرو. وكاين واحد لو تيب اخر تا هو كبير كيتسموا لي كايو هما اللي عندهم لي ديامتر ديالهم كبار. فين هي الكبار؟ ما عرفتش. المهم سيبيريور ما عندهم لي ديامتر تاعهم سيبيريور من 80 ملم. فين هي 80 ملم. وهادو تيكون الديامتر تاعهم محصور ما بين 16 32 وهادو تيكون الديامتر تاعهم محصور ما بين 8 و 16 وهادو تيكون الديامتر تاعهم محصور ما بين 0 و 8. عاد كاين لو تيب اخر هما لي الصابل حتى هي فيها الكرو وفيها الموين وفيها الفان. دونك هادشي اللي كاين، يعني الغرانيولا فيها دو تيب، فيها الغرافي وفيها الصابل. الغرافي فيها 4 تيب، فيها لي كايو الكرو الموين الفان، ولا فيها لي كايو جي 2 جي 1 جي 0، والصابل فيها 3، فيها الكرو الموين والفان. انا يعني كون قدرت انا نكتبهم بيدي غندير هنا الغرانيولا فيها دو تيب، فيها غرافي الصابل. الغرافي فيها 4 تيب، فيها كايو جي 2 جي 1 جي 0، والصابل فيها 3 تيب فان موين كرو. شوف احسن باش دغيا تحفظيها. الوغ نجيو هنا شنو بقى لينا؟ بقى لنا عفوا لي زاباغياج والغربال. Un dispositif de tamisage est composé de plusieurs tamis. Le standardisé qui sont boîtement le tamis ayant le plus grand ouverture de maille est placé. هادي الكبير اوفرتير كبيره تكون فوق غادي كيصغر حتى لتحت. celui ayant le plus petit ouvert de maille au-dessus ce dispositif en place un bac ou en boîte ayant un fond. Remarque هنا فين يعني خصنا نركزوا كثر. un tamis à maille rond ne correspond pas continuellement à un tamis de maille carré de même dimension. Il faut multiplier le diamètre fois 0,8 pour obtenir l'ouverture de maille correspondant qui donnera environ le même résultat. Alors voilà, حنا الاحسن غرافي ممكن نستعمله في لي طرافو دو كونستراكسيون هو اللي يكون عندنا كاع لي ديامتر كاينين، يعني يكون شويه من الكرون، شويه من الموين، شويه من الفان والكايو.
يكونوا كلهم متقاربين. اما الا كان عندنا دونك هذا بون، هذا هو بون حيت كلهم متقاربين بدي بورسونتاج قراب. اما الا كان عندنا واحد لو تيب فيه غير الكرو بزاف ولا فيه غير الفان بزاف، يعني فيه نوع واحد صافي، لا دونك موفيز. علاش؟ حيت الا كان نوع واحد كيدير له تيخلي واحد لوفيرتير، وديك لوفيرتير كيدوز منها لو ولا شي حاجه بحال هكا، يعني تيبقى لو فيد. اما الا كان منوع لا تيكون الكبير كيجي هاد الفان كيعمر دوك الفيد اللي بقى. دونك هذا خصنا حنا دابا شي طريقه ساعتها باش الوغ كيف قلت لك بان خاص يكون عندنا لي 3 تيب، يعني هاد لي تيب كاملين جي 0 و جي 1 وهكا. جي 0 و جي 1 و جي 2 خصهم يكونوا عندي في البيطون، الكرو الفان والمويغ خصهم يكونوا عندي في البيطون باش يكون عندنا بون بيطون. الوغ ديك ا روتونير لي كاركتيرستيك سويفون سون دون لا كورب. هذا هو اللي كيتسمى لا كورب، لا كورب غرانيمتري هو هذا. هاد لا كورب غران شنو كنديرو فيه؟ كنمثلو فيه الطامي والغوفي. بحال دابا غتجينا غديري طامي وغتجينا غديري غوفي و تمثليهم، غادي يخرج لك طابلو واحد. وهنا كنديرو لي ديامتر، دونك الديامتر 4 ملم، 8 ملم، 16 ملم، يعني هذا هو الديامتر تاع داك ديال الغربال. غادي ندير واحد التمرين وغايبان لك بلي هادشي ساهل، حيت صراحه داك هادشي باش تفهم خاصك دير فيه تمرين. غوتونير لي كاركتيرستيك سويفون لي كورب غرانيمتري هي كورب بروغريسيف سينيفي داك ميلونج فافورابل، يعني هذا هو المخير، هو يكون عندنا الكرون والمويان والفان، هذا بروغريسيف مزيان. ان كورب entre deux dimensions signifie un grand nombre de grains compris entre ces deux dimensions. هذا لا. ولا ديك ان فيبل كورب هو اللي فيه دو ديمونسيون signifie les plus petits nombres de grains compris entre deux dimensions. الوغ كيفاش نقدر نحسب واش هذا يعني ابارتيغ من الكورب نقول واش مزيان ولا لا؟ هذا كيتسمى بروغريسيف، هذا هو غيد ولا هذا. دونك الحل هو تحسب الموديل فينيس. هذا الموديل هذا غير كتحسبو تيقول لك واش بون ولا موفيز. دونك لو موديل دو فينيس دان غرانيلا ايكال 1 سير 100 فوا لا سوم ديال الغفي، يعني غتجمع كاع البورسونتاج ديال الغفي، داكشي يخرج لك ضربه في واحد قسمو على 100 غيعطيك واحد العدد. الا كان ما عرفتش علاش ما كتبوهاش انا بضغط الوالدين، المهم الا كان محصور، الا كنت كنعقل دابا نقلب لكم في الكتاب، المهم محصور هذاك اللي كان محصور ما بين 21 حتى 3. المهم غنحاول نتاكد من هذه غادي نقولها في الفيديو الثاني. هذاك اللي كان محصور هذاك ما بين واحد جوج قيمات كتقول هذا راه بون بيض، راه بون صابل ولا بون غرافي بور لو بيطون. الا كان فايتو لا، ولكن خصك تشوف الغوفي غير تاع الغربال، غير الغوفي ديال الغربال ديال 016 0315 063 25 2.5 5 10 20 40 و80. عندنا مثلا في الامتحانات ديال التكوين المهني ديال العام الاخر كيزيدوا دوز طامي مثلا ديال 070 ديال 4 3. خصك ما تستعملهمش فاش تحسب موديل فينيس، تستعمل غير هاد اللي طامي صافي، غير هاد الغربالات صافي. الا زدتي شي واخا يعطوهم لك هما في ليساي انت ما تجمعهاش في الموديل فينيس. هادشي اللي كاين. غنشوفوا دابا داك ليساي هادي قلنا غادي دير سعيد مازوز ليساي. هو هذا، يعني كنصحكم انا بزاف باش تشوفوا هذا الفيديو هذا. يعني كنمشي اعلان ما تخلفوش باش نحركوا شويه القناه، وخاصه صراحه باقي لي زابوني بزاف، ما يمكن عندي كنلقى مثلا 80 واحد، مثلا 80 واحد اللي كيشوف القناه، ويلا داك 80% و20% هما اللي ابوني. يعني نحاولوا اللي انتريسي بلي كور اللي كنديروا ولا بلي فورماسيون يحاولوا يتابونا في لاشين. المهم شنو كاين من هنا هاو بحال هنا هاد لي سيل اللي دارت هنا، ها هو هما عندنا لي طامي هنا لا مارش عندها كنعبرهم بالكيلوات ونشوفوا الغوفي. في هاد الفيديو تلقاو الشرح ديال براتيكمون كيفاش كنديرو ليساي. كنشدو
كنعبروا. انا مش نعاود نشرح هادشي لحقيتاش كاين في الفيديو، دونك كنعاود نشرح غير هادشي اللي كاين هنا. دونك تفرجوا فيكم في الفيديو هذا غتشوفوا براتيكمون كيفاش كنديروا لي سي ديال لي سي غراميمتري. ها انا كنخرج من الفران باش يتبخر منه داك الماء اللي كاين فيه، وهنا غتشوفوا لي طامي. هاهما هذوك الغرباء اللي قلنا، ومن الكبير للصغير. كنعرفكم حاولوا تشوفوا هذا الفيديو هذا، راه براتيكمون غينفعكم بزاف، وغتلقاو فيه حتى لي كالكيل يعني كيفاش كنستعملوا لي كالكيل وهكا. ما عرفتش انا واش درت فيها الكور. هو كاع صافي مزيان، خرجت فيه حتى الكور. هيا تري بيان، خرجت فيه حتى الكور. ومن هنا غتحسبوا الموديل فينيس. زعما انا صراحه جو كونساي بزاف باش تشوفوا هذا الفيديو هذا، راه غينفعكم بزاف. داك اللي بغى يزيد راه فوالا هاهي لا فورماسيون كاينه، يعني يكمل غير لا فورماسيون ديال لابراتوار، غتنفعكم بزاف. يعني باش ان شاء الله العام الجاي دخلتوا اللي في البريمير اني ولا اللي بغيت تقيد ولا ما عرفتش، المهم غتكون عندكم واحد الباكاج كبير في يعني في هاد لا فورماسيون هادي. ان شاء الله في داك لا بروشين فيديو غادي نشوفوا لي بوا فوليميك. جيسبيغ ان تكون داك لا فورماسيون فوز انتريس، جيسبيغ ان تكون هادشي كنديروه غادي يعجبكم. هذاك ملي غنكملوا هاد الموديل غادي كنديروا ان شاء الله واحد سيري ديكزارسيس فيها بزاف ديال لي زيكزارسيس ديال الماتيريال دو كونستركسيون، وغنحاول ندير جوج ديال لي بارتي. انا كنت كنركز غير على الخدمه، يعني فين غادي تخدم بها. يعني في هاد الفورماسيون لا، غنركز على الناس اللي تيقراو وباغي يدوزو الامتحانات تاعهم، وعلى الخدمه يعني فين تخدم هاد الموديل ديال الماتيريال دو كونستركسيون في الخدمه ديالك، سواء خدمتي في لابوراتوار ولا خدمتي في ان بيرو ديتود ولا خدمتي في الشونتي. وان شاء الله هذاك لوبجيكتيف انا احنا نخدموا على جوج ديال لي زوبجيكتيف. الاول هو اللي كيقرا كينجح بواحد المونسيون مزيان، هذا هو الهدف الاول ديالي. والهدف الثاني الناس اللي خدامين تعطيهم واحد لو باكاج باش يكونوا دي كومبيتون في هاد لا بارتي هادي. وعافاكم بارطاجيو لاشين اللي يقدر يعاوننا يعني بابوني ولا بجيم ولا كتب دي كومونتير يحاول يعاوننا. ميرسي.